السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناه. اليوم عندنا درس هادي سيستم ترانسميسيون. سيستم ترانسميسيون غنشوفو مجموعه ديال لي زورغان اللي كيوصلوا لا فيتيس ليرو للموفمون ليرو. غنشوفو الفولا موتور، غنشوفو لومبرياج، غنشوفو لا بواط فيتيس، غنشوفو لو بون ديفيرونسييل. هاد الحصه غنشوفو فيها لي زورغان دو ترانسميسيون كيفاش كتنتقل الحركه ليرو، وغنشوفو فيها لورغان دو لومبرياج ولا فولا موتور. تا هو لي زورغان ديال السيستيم دو ترانسميسيون غنشوفهم في هاد الحلقه ان شاء الله. على بركه الله خوتي. La transmission d'un véhicule est un ensemble d'organes qui permettent de transformer le couple du moteur et de le transmettre aux roues motrices. Le système de transmission ديال الفيكول مجموعة ديال لي زورغان كي ترانسفورميو لو كوبل موتور، و ديك الكوبل موتور كيوصلوه ليرو. الكوبل ديال لا فيتيس ديال الموتور، الموفمون كيوصلوه ليرو. وكيتكون سيستيم ترانسميسيون كيتكون من لومبرياج، البواط فيتيس، لو بون ديفيرونسييل والاربر ترانسميسيون. هادو هما لي زورغان اللي تعتمد عليهم سيستيم ترانسميسيون باش توصل الحركه: لومبرياج، لا بواط فيتيس، لو بون ديفيرونسييل، الاربر ترانسميسيون. احنا اخوتي غنشوفو هاد لاشين سينيماتيك. ها هي اخوتي تيكون الموتور تيكون فيه واحد الريجيم باش كيدور. داك الريجيم ديال ديال الفيلبروكان كيعطي الموفمون الفولا موتور تيكون لاصق فيها خوتي لومبرياج هو اللي امبريو ديبري. كتوقع على البيدال ديال لومبرياج تيتفرق الديسك على الفولا موتور، وديك الساعه ومن بعد فاش كدير الموفمون كديبريي وكيلصق الديسك على الفولا موتور باش يوصل الموفمون للبواط فيتيس. وكاينه البواط فيتيس اللي كتوصل لينا لي فيتيس، تكون فيها بروميير، دوزيام، تروازيام، كاتريام، هي اللي كتوصلنا للفيتيس الديفيرونسيال. والديفيرونسيال هاديك لا فيتيس اللي كتوصلهم من البواط فيتيس كيقسم على الليرو موتريس اللي تيكونوا باللور. ولا بعض المرات تيكون لو بون ديفيرونسيال تيكون في لافون، غير كتخرج الموفمون من البواط فيتيس كيقسم على ليرو. يا اما كتكون عندنا تراكسيون افون ولا تراكسيون اريير ولا تراكسيون انتيغرال. احنا المهم اخوتي شفنا لاشين سينماتيك كتكون من موتور. الموتور تيكون فيه واحد ريجيم موتور الفيتيس كيعطي لومبرياج كيدير امبريو تيديبريي باش يوصل الموفمون للبواط فيتيس. فاش كدوز الرابور لومبرياج كي امبريو تيديبريي، وعاد ملي كدوز الرابور في البواط فيتيس كتخرج لا فيتيس كتمشي للبون ديفيرونسييل. لو بون ديفيرونسييل كتوصلو واحد لا فيتيس من البواط فيتيس كيقسم على ليرو موتريس على ليرو. هادي اخوتي لاشين سينيماتيك كتكون من موتور، l'embrayage, le boîte de vitesse, l'arbre de transmission, le pôle différentiel, ou les demi-arbres, ou les roues motrices. غنشوفو les types de transmission. كاينة la propulsion هي تيكون فيها الموتور في القدام، والبواط فيتيس تكون اون لين زعما طويلة، وتيكون فيها لو بو ديفيرونسيال اللور بحال اللي قلنا الدفع من الخلف. تيكون الدفع من الامام والدفع من الخلف. فهاد الطوموبيل عندنا السياره اللي كتشوفو عندنا فيها الدفع من الخلف مع كيكون البون ديفيرونسيال في اللور. وملي تيكون البون ديفيرونسيال في اللور كيتحكم لينا في لي رو موتريس اللي كاينين اللور، تتسمى الدفع تيدفع من اللور، كتسمى الدفع من الخلف. ونورمالمون الموتور الا كان تراكسيون افون كيكون صغير، وإلا كان تراكسيون اريير تيكون على الطول، ما تيكونش على العرض، تيكون على الطول. مع كتكون البواط فيتيس طويله اون لين، كتكون طويله وتكون خارجه منها واحد الكاردا. لاربر ترانسميسيون كتكون طويله كتمشي للبو ديفيرونسيال اللور، هي اللي كيخرج منها الحركه اللي كتخرج من البواط فيتيس كترسل على عبر لاربر ترانسميسيون كتمشي للبو ديفيرونسيال تيقسم على ليرو. لا بروبيسيون هي كتسمى الدفع من الخلف.
وكاين عاوتاني تراكسيون افون. تراكسيون افون هي كنلقاو الموتور على العرض، كتلصق فيه البواط فيتيس، وتيكون لو بون ديفيرونسيال معاه في الوسط، في البواط فيتيس. لو بون ديفيرونسيال كتلقاه لاصق في البواط فيتيس، هادي كتسمى الدافع من الخلف. كتلقى عنده لي كاردات، وكتلقى عنده لي كاردون خارجين من البون ديفيرونسيال وغاديين ليرو. واللور كتلقى واحد لي سيو ريجيد غا برا جارة ليرو. هادي كتسمى الدفع من الخلف. نورمالمون الموتور تيكون على العرض، مع كتدخل البواط فيتيس في الجنب، وهاديك لو بون ديفيرونسيال كيكون انتيغري في البواط فيتيس. ديك الساعة كتسمى تراكسيون افون، الدفع من الامام. وما كتكونش ديك الساعة عندنا لاربرا ترونسميسيون، كيكون عندنا واحد لي سيو غيجي شدنا في ليرو اللورانيين كيجرو، كتسمى الدافع من الامام هادي. وكاين تراكسيون انتيغرال اللي كتكون عند 4 4 هي كيكون عندنا ديفيرونسيال في اللور وديفيرونسيال في القدام، وكتكون واحد البوا دو ترونسفير. البوا دو ترونسفير اللي كتحول الحركه مثلا الا كانت شي عقبه ولا شي حاجه كنحتاجو فيها 4 الرويض. هذيك البوا دو ترونسفير كتصيفط الموفمون اللي البون ديفيرونسيال باش يخدم. وإلا كانت مثلا الطريق مقادة كيخدموها ليرو افون. هادي كتسمى تراكسيون انتيغرال، يعني فيها بون في لافون و بون في لاريير، وكتكون واحد البواترون ترونسفيري كتحول الحركه. يا اما بغيتي تخدم ليرو القدامين كتخدمهم، وإلا بغيتي تخدمهم بربعه كتخدمهم، كتسمى كات. يعني بغيتي تتحكم في ليرو، جوج روايد القداميين كتحكم فيهم. ولا بغيتي تحكم دورهم بربعه في خطره واحده، دورهم بربعه تحكم فيهم لي كاترو بخطره واحده، كتسمى كات. دابا خوتي غنشوفو واحد لورغان سميتو لومبرياج. لومبرياج هو اللي تيأومبريي و تيديبريي، هو اللي كنوركو عليه فاش كنبغيو ندوزو الفيتيس. ملي كنحيدو البيدال فاش كندوزو الفيتيس كنبغيو نحيدو من البيدال بشويه باش هداك الموفمون اللي خارج، اللي السرعه اللي تدور بها الموتور تلصق مع الديسك باش تمشي للموفمون البواط فيتيس. ولومبرياج كيتكون من لابيتي ولو ديافراغم، ولا نقولو بلاطو بريسور، ولا ديسك دومبرياج. هادو هما 3 الحوايج اللي كيتكون منهم لومبرياج: البيتي، ميكانيزم، ديسك دومبرياج. احنا خوتي غنشوفو لي كومبوزون، غنشوفو الفونكسيون جلوبال ديالهم. Le système d'embrayage comprend des pièces situées entre le moteur et la boîte vitesse. Système d'embrayage يكون ما بين الفولا موتور والبواط فيتيس، كيلصقوا في الفولا موتور، تيكون فيكس في الفولا موتور، ولكن الديسك اللي تيكون الوسط تيكون ليبر. البلاطو ملي كتابوي على بيدال كتمشي الموفمون عند لا فورشيت، عند لا فورشيت كتابوي على لابيتي. لابيتي هي اللي كتدفع لينا الديافراغم. الديافراغم ديك الساعه اللي كاين في الميكانيزم، الديافراغم ابويي على البلاطو بريسور تيكون لداخل، تيفرق لينا الديسك على الفولا موتور. غنشوفو لا فونكسيون جلوبال ديال l'embrayage interrompre temporairement la transmission du couple et du régime moteur. الفونكسيون ديال لومبرياج هو تيعطينا واحد لومبري وديبري في الالتحام ديالو. نورمالمون حنا فاش كنديمارو تنوركو على لومبرياج، وإلا بغينا نطلقو ديك البيدال ديال لومبري تنطلقوها بشويه، حيت الا طلقناها بالزربه غيسكت الموتور. خاصنا نطلقوها بشويه باش هداك الفيتيس ديال الريجيوم موتور تولي متساويه مع الفيتيس ديال البواط فيتيس. الا ما كانش متساويه غيسكت الموتور، خاص ضروري يكون متساوي. خاصنا نطلقوه بشويه باش ديك السرعه ديال الفولا موتور تساوينا مع السرعه ديال البواط فيتيس. غنشوفو الشروط اللي خاصها تكون في الشروط اللي خاصها تكون في لومبرياج: être progressif, permettre le démarrage sans brutalité grâce à un léger glissement. être progressif يعني باش ترد
ملي كتورك على البيدال، ومنين كتبغي تحيد رجلك على البيدال كتردو تدريجي بشويه بشويه باش كتحيد رجلك، ما كتحيدوش بالزربه. الا حيدتي رجلك بالزربه على البيدال كيسكت، خاصك بشويه باش ديك الفيتيس اللي كاينه ديال الموتور تولي متساويه مع ديال البواد فيتيس. être adhérent, position embrayée, il ne doit plus patiner. البوزيسيون اللي كتورك على الامبرياج، خاص تورك على الامبرياج تزيد تفرق الديسك، وهاديك الموف تزيد تفرق الديسك، خاص البلاطو بريسور يورك على الديسك باش يتفرق معاه. هذيك كتسمى الالتحام ملي كتورك على البيدال ديال لومبرياج. بحال اللي قلتي هذاك الميكانيزم تيورك على الديسك باش يتفرق، تيورك عليه وتيرجع للور باش يتفرق الديسك، باش ما يبقاش يدوز لنا الموف تيتفرق الديسك على الفولا موتور. être résistant au frottement, usure et aux températures élevées. être résistant زعما خاصو يقاوم هاديك لومبري يتفرق على الديسك اومبري وديبري عند ما كتورك عليه. الكارنيتور تتكلم مع هو كيدور، ولكن الميكانيزم ما كيدورش. مع نورمالمون الديسك تيكون لاصق في لاربر دونطري ديال البواط فيتيس، مع كثرة تما تيدور وكتومبري وتديبري، هذيك الكارنيتور تتكال غير هو تيقاوم هذيك لومبري وديبري وديك التمبيراتور ديالو ما كتطلعش دغيا، تيقاوم التمبيراتور الحرارة. être facile à manœuvre، ملي كتورك رجليك على البيدال زعما كتحس بيه رطب عادي، ما كتحس بيهش قاصح. يعني الا وركتي على البيدال يعني البيتي كتدفع لينا الميكانيزم، وداك البلاطو بريسور كيجر لينا الديسك باش يتفرق على الفولا موتور باش الديسك يولي ليبر. nécessiter peu d'entretien, remplacer peu user. نورمالمون تيكون ساهل في التحياد ديالو. كتحيد الا كان سانتراكسيون افون، كتحيد لي كاردون، كتحيد لا بواط فيتيس، كتشونجي لومبرياج. والا كان اون لين كتحيد لاربر ترانسميسيون، كتنزل لا بواط فيتيس وكتبدل لومبرياج. يكون هو في التحياد ديالو تيكون ساهل، ما تيكونش صعيب. غنشوفو لي تيب ديال لومبرياج، يا اما تيكون ميكانيك ولا هيدروليك. ميكانيك كنسميو امبرياج عادي، ولا كتكون فيه بيتي هيدروليك تيكون سومي ميكانيك. تيكون هو امبرياج، شي لومبرياج لومبلاسمون ديالو الاول ميكانيك، ولكن كتكون فيه البيتي هيدروليك. والثاني تيكون كونفرتيسور، تيكون كله هيدروليك. هاد الكونفرتيسور غنشوفوه ان شاء الله في البواطه فيتيس اوتوماتيك. تيكون في البواطه فيتيس اوتوماتيك تيكون هو كونفرتيسور هيدروليك. اما في ميكانيك تيكون في لي بواط فيتيس العاديين المانيوال تيكون فيها لومبرياج. اما في البواط فيتيس اوتوماتيك تيكون فيها كونفرتيسور هيدروليك، هو الثاني اللي فيه الزيت. تيكون فيه البومب، كتكون فيه الرياكتور، كيكون فيه التوربين، كيكون فيه واحد ليليمون دو بونطاج. حيت نورمالمون في البواط فيتيس اوتوماتيك ما تيكونش فيها لومبرياج، تيكون فيها الكونفرتيسور. غنشوفو اخوتي لي كومبوزون ديال لومبرياج. عندك فورشيت، البيتي، ميكانيزم، ديسك، فولا موتور، garniture, pédale d'embrayage, commande. Normalement les composants de l'embrayage هما هادو. عندك فورشيت، بيتي. فورشيت اللي كتدفع لينا البيتي، كتابوي على الميكانيزم باش الديسك يتفرق على الفولا موتور. فورشيت، البيتي، ميكانيزم تا غنشوفو لي كومبوزون ديالو. ديسك دومبرياج غنشوفو لي كومبوزون ديالو. ديسك دومبرياج، فولا موتور،
الغارنيتور اللي في الديسك دومبرياج، البيدال دومبرياج، ولا كوموند. لا كوموند اللي كتوصلنا للفورشيت، تكون ما بين البيدال والفورشيت. هادو هما لي كومبوزون ديال ديسك دومبرياج. كتكون فيه الغارنيتور، روسول دامورتيسور، ليزون غليسيير، فوال دو ديسك. هادو هما لي كومبوزون ديال ديسك دومبرياج. و الميكانيزم ديافراغم كيتكون بلاطو بريسور، بلاطو دو بريسيون هو اللي تيابوي لينا على الديسك باش يتفرق على الفولا موتور. الديافراغم هو اللي كتابوي فيه لابيتي، و لو كور. هادو هما لي كومبوزون ديال الميكانيزم. و لابيتي كيكون واحد رولمون هي باش كدور لابيتي، و ليسير غليسيير، و لو كور. لابيتي اللي كتابوي على الميكانيزم باش يتفرق الديسك على الفولا موتور. فولا موتور بيماس، نورمالمون الفولا موتور ما كانوش فيها لي روسول، كانت عاديه سامبل. دابا شنو دارو نوفو تكنولوجي دارو الفولا موتور فيها دي روسول، باش مثلا ما بقاش دابا الديسك فيه لي روسول باش تبدل لومبرياج، ولا دابا لي روسول دامورتيسور ولاو في الفولا موتور، ولا كتسمى فولا موتور بيماس. يعني هادوك لي روسول تيكونوا في الفولا موتور، ما تيكونوش في في ديسك دومبرياج. شحال هادي نورمال في الديسك دومبرياج، مثلا الا حيدتي رجلك على البيدال كتسمع واحد النخده. نورمالمون الديسك الا كان مثلا يوقع ليه شي شوك، هادوك الرسول دامورتيسور كيحميو، هادوك اللي زعما كيحميو باش الا كان مثلا الديسك هو اللي غياكل الدق، لي روسول دامورتيسور هما اللي كياكلوا الدق. اشنو داروا هنا في الفولا موتور؟ هذوك لي روسول دامورتيسور داروهم في الفولا موتور، ولا دابا مثلا الفولا موتور اللي كانت غتاخد الشوك غياخدوهم غير هذوك لي روسول دامورتيسور، هذوك هما اللي غياخدو الشوك. شكرا لكم اخوتي على الاستماع ديالكم، ان شاء الله الى اللقاء، الى الحلقه الجايه غنشوف اورغان اخر ان شاء الله. شاركوا معنا في القناه وشكرا لكم.